يا ليلي. شوف la condensation كيف تخدم. La condensation تبدا بال débit الكبير، ال brideur يشعل، الماء سخون يزلط، تبدا كيما تحب. رانا واجدين خويا. لو تبلوكونا الفيسبوك ولا ما تبلوكوش، الله يسهل عليكم، احنا خدامين. هذه هي، تبلوكيو رانا واجدين. يا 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 قلبي طفي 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 طفي. هذه هي. هكذا هايلة كاع. ها هي تمشي la chaudière في الشباب. Voilà la chaudière à condensation، la chaudière à condensation. الجماعة كانوا في séminaire سقساو، واللي كان يدير في ال séminaire ما عطالهمش الإيضاح مليح. مالك تنجمو نعطيكم الإيضاح مليح مليح مليح. طيب جماعة السلام عليكم وبارك الله فيكم وشكرا. Voilà ها هي la chaudière à condensation كيفاش تخدم. تخدم هاك، فهمتني ولا ما فهمتونيش؟ لا ما فهمتوناش نفهموكم معليش. ال bloc de gaz باه تبدل له الباك تاعو، الخطرة الجاية ندير لكم درس مهم عليه. هذه هي، لازم تكون عندك فكر شوية، تكون عندك conférence. هيا السلام عليكم.